متصلون بالافراح الهلاليه ياسين بونو. اول شيء، كل عام وانت بخير والف مبروك، اول بطوله مع الهلال في اجواء جميله ماطره مع جمهور الهلال، اكيد اجواء غير. الحمد لله، اجواء جميله بزاف، وكما شفتي فريق يعني معروف انه تيلعب على الالقاب، وكنتمنى يكون هذا اول لقب من بزاف ان شاء الله. تقريبا نتكلم عن سادس مواجهه مع الاتحاد. غالبا لما تواجه فريق بشكل متكرر ياسين تصبح الاوراق مكشوفه البعض، لكن في كل مباراه نشوف الهلال يتفوق وكانه لم يواجه هذا الفريق من قبل، وكانه يعني لم يكشف اوراقه له. هو نادي الهلال كيواجه كاع المباريات بنفس الطريقه وبنفس الجديه، وطريقه اللعب ما كتغيرش، وكنظن هادشي كيرجع للتركيز العالي اللي عند اللاعبين، كترجع ثاني الجوده اللي عند اللاعبين، الجوده اللي عند.